النتائج نشوف فيها معناها ساهم فيها السي راشد الغنوشي، خاطر وقع معناها recul de 5 points في نسبة المشاركة. الدور الأول كان فيه 64%، والدور الثاني 59%. وهذوما وين les 5 points؟ برا ثبت تلقاهم في الأماكن اللي كان فيهم المرزوقي يربح. les 5 points يعديوا الفارق اللي توا باش يخرج ما بين الرئيسين. يعني كانت الإمكانية أنه المرزوقي يتعدى 100%، وهذاك علاش الأخت قالت ثم مؤشرات. يعني هاني نفسرهم لك المؤشرات، وتبدلت المؤشرات، وهاني فسرت لك علاش بدلت المؤشرات. نزيد نحب نقول لك حاجه، كيفاش هو بدل المؤشرات. كي خرج في نسبه سي راشد الغنوشي، جاء المقومات نتاع الخطاب نتاع سي المرزوقي وكسر. جاء للتغول، قال لك لا، لا يمكن ان يكون التغول. جاء قال له باش يرجع النظام القديم، وقت نشوفوا في 51 نايب معناها في التجمع في الواحد، قال لك لا يمكن ان يرجع النظام القديم. قالوا يدير العدالة الاجتماعيه، لا لا لا، ثم حتى مشكل باش نعملوا احنا واحد وهم ماشيين في البنك الدولي وندرى شنو. هذه من ناحيه. donc هو كسر مقومات خطاب الثوره، وهذاك علاش وقع تقهقر من القواعد نتاع النهضة تحت تاثير خطاب سي راشد الغنوشي.